فالساعد فالسارح فالساعد فالسارح. راح تو عاد الدورة كملت، واللي يعطوه سلاح يبي يحافظ عليه. سلاحك هدا شرفك، ما تسيبه من ايدك حتى وين ما تبي ترقد تضبطه. وزي ما يقولوا العرب الاولى، مرتك وسيارتك هادين شرفك ما ينعدم. شنو اللي في ايدك هذه يا حسين؟ بندقية سيدي. غلط، هذه شرفك يا حسين، عرضك يا حسين، هذه زوجتك يا حسين، هذه زي مراتك بالضبط. شنو اللي في ايدك يا حسين؟ مراتي سيدي. شنو اللي في ايدك يا حسين؟ مراتي سيدي. احسن بعد. وانت شنو اسمك؟ نوري. نوري سيدي. شنو؟ نوري. نوري. شنو اللي في ايدك يا نوري؟ نوري مرات حسين سيدي. هاي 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 هاي.